200 يعني. how you choose the patient for vaginal breathing. ما تكون بانيجراف ده. يس تكون مالتي جرافيدا عندها previous vaginal delivery. ما في سي بي دي. type of breach يكون يا extended يا flex. قلنا putting breach for cesarean section. الويت يكون average not more than 3.5 to 3.7. اوكي. والاتيتيود اوف ذا بيبي يكون الهيد في الفليكشن اتيتيود. هذه هي الاشياء. يكون عندك اكسبيرينس اوبريتور والبيشنت كونسل اند اجري. صح؟ فيبقى لما نجي بيشنت فور بريش ديليفري اول حاجه بريش نفس الميكانيزم اوف ليبر اللي بتحصل. قلنا بكون كده ترانسفيرس يخش كده بعد ذاك بيحصل انترنال روتيشن عشان تبقى في الانتيريو بوستيريور. كويس. بيجي مارك كده يعني بيكون البايتروكانتريك قاعد في الانتيريو بوستيريور. نفس الميكانيزم اوف ليبر يحصل انجيجمنت ديسنت انترنال روتيشن بيخش كده. كويس. ديسنت بعد ذاك انترنال روتيشن عشان البايتروكانتريك زي الفايبريتر يبقى فيه الانتيريو بوستيريور. كويس. ما اقول اي ما هذا البايتروكانتريك. كويس. يحصل internal rotation بعد ذاك يحصل شنو؟ delivery bilateral extension. البريش will deliver يعني الهيد deliver by extension. البريش will deliver bilateral extension اللي هو بيكون طالع في الانتيريو posterior هنا like this. طيب بعد ذاك when the breech يبقى اذا لا تعمل بريش ديليفري لازم تتاكد انه السيرفكس is fully dilated اول شيء. صح؟ لانه البريش سوفت تيشو ممكن يطلع before الفول dilatation. اذا حاولت تطلعه before الفول dilatation بعد ذاك بيحصل لك entrapment of the after coming head. صح؟ فيبقى لازم تتاكد انه السيرفكس fully dilated. تاكد انه البريش is descending down in the perineum. كويس؟ اول ما البريش ديستند البرينيوم هنا يو ايفالويت if you need episiotomy ولا لا. اذا محتاج episiotomy بتعمل episiotomy. بعد ذاك will leave the breech to deliver by itself by lateral flexion by contraction and maternal effort. كويس. بيطلع معاك كده بيجي طالع كده. كويس. مرات اذا فيك extended leg ممكن الليج ما تطلع. صح؟ هنا بتعمل شنو؟ you can assist the delivery of the leg by doing حاجه اسمها بينر مانوفر. بينر زي البينر ديسكوب اللي نسمع بها في هذا اسمها بينر مانوفر. بتفوت ايدك هنا في البوبليتيا الفوسا بتضغط بيحصل شنو؟ فليكشن. بعد ذاك يو جراسب ذا فور ليج اند ديليفر. ثاني ذا بوستيريور وان اجين هنا يحصل فليكشن يو هاندل ذا ليج اند يو ديليفر. صح؟ فهنا دي اذا كان usually you try to leave the breech to deliver by itself. لو كان الاكستندد ليج ما ديليفر بعد ذاك يو كان اسيست them. كويس. بعد ذاك ثاني ما بتعمل اي شيء. you leave this breech to deliver by gravity and maternal effort. اول ما يطلع بعد ذاك بيحصل شنو؟ الاكسترنال روتيشن. نفس الميكانيزم اوف ليبر. في الاكسترنال روتيشن usually the back will come anterior. اهم شيء في البريش انك to keep the back anterior. يعني اذا حاول يلف في العكس كده تلفه كده to keep the back anterior. صح؟ اذا داير تهاندل البريش ده من اي حته عشان ما يحصل تروما للبيبي دايما يهاندل فروم وير. هنا من الساكرال والجروين. دي الحته البوني اللي ممكن ما يحصل فيها فراكشر ولا تروما. اذا لا تعمل اي شيء you hold the baby from this area. كويس. you leave الباك anterior. كويس. طيب بعد ذاك you wait for انه البيبي ده to deliver by gravity and maternal effort لحد ما تظهر الانفيريور انجل اوف ذا سكابيولا. صح؟ احنا هنا بنتكلم عن assisted breech delivery. صح؟ يعني ايش assisted vaginal breech delivery؟ يعني نسوي منوفر عشان بعض المنوفر عشان يطلع. اللي ايش هي؟ لانك انت تسيبه وانت بس تساعد يعني. assisted vaginal breech delivery you assist the delivery of the shoulder and after coming head. دول الحاجتين اللي بيحتاجوا assisted. يعني عادة الليج دي ما بتحتاج. البينر دي ما جزء من الاسيستد. الاسيستد vaginal delivery انك you want to assist the delivery of the shoulder and after coming head. mainly after coming head. اوكي. فيبقى دول الحتتين انا محتاج اساعدهم الشولدر والافتر كامينج هيد. فيبقى when you see the inferior angle of the scapula هنا you have to assist the delivery of the shoulder. صح؟ again قلنا بمسك البيبي من وين؟ بوني بروميننس هنا اوفر ذا ساكرال. هنا الحته بتاعت الساكرم هنا والاثنين دول في الجروين. then you rotate البيبي 45 درجه. then I will go with my hand هنا deliver the anterior shoulder. يعني بتلفه كده بتدخل ايدك
كويس between الهناية and you hold the anterior هنا من الأكزيلا and you deliver the shoulder like this. This is the anterior shoulder. كيف دكتور ثاني Then you rotate كده you deliver the anterior shoulder. كده طلعت الانتيريور shoulder. Then you rotate تاني كم 180 عشان تبرود ذا دي ما deliver خلاص. You rotate تاني to broad the posterior shoulder anteriorly. Then using the other hand and you from here and you grasp and you deliver this shoulder. But كده you deliver the two shoulder. فضل لك شنو؟ after coming head. Again you leave this baby to descend by gravity and maternal effort لحد ما تشوف الروot of the head. هنا you need to assist the delivery of the after coming head. صح؟ ممكن استخدم فورسبس. عندنا كم طريقة to deliver the after coming ثلاثة. head؟ ثلاثة طرق. هي مارشال forceps بين مارشال مانوفر جو فليكشن شولدر تراكشن او اسمها موريشيو سميلي فيت. ما في داعي تحفظها. الاسم الأول ايش اسمه؟ ممكن موريشيو سميلي فيت لا الاسم السهل جو فليكشن. جو فليكشن شولدر تراكشن. هذا اسهل. فيبقى عندنا ثلاثة طرق. إذا داير أعمل انسترومنت فورسبس محتاج اسيستنت صح؟ هيكون في زول ماسك لي البيبي فروم ذا هيد وبيرفعه لي فوق كده كده امسك كده امسك لايك مسكتي دي كده زي مسكتي اللي انا ماسكها دي كده من الهيل هنا. Yes. يبقى I'm going to apply the forceps from below. نفس الطريقة همسك الليفت بليد فيرست جاي من الكونترالاترال كده كويس. يبقى ده ثاني ذا رايت بليد نفس الكلام صح؟ I apply the forceps from below صح؟ بعد ذاك بعمل complete delivery. هذه إذا داير استعمل الفورسبس. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية إنه أعمل شنو؟ جو فليكشن شولدر تراكشن. بفوت ايديني ديل الاصابعين الاثنين ديل هنا في الماكسيلري امينس كويس. دكتور فريني على برا كده هنا كويس. ايدي الثانيه دي الميد فينجر ده هنا في الاوكسيبيت وديل في الشولدر. بعمل فليكشن بيدي مور فليكشن بالميدل فينجر وتراكشن على الشولدر بنايف. فالفكره انه اعمل شنو؟ فليكشن هنا مور فليكشن then traction. عشان كده بسموها جو فليكشن شولدر تراكشن. اظن انا ما باخد ايدي في الجو ذا بيبي ما بدخل ايدي بخدهم هنا على شنو؟ ماكسيلري امينس كويس. هذه في الاوكسيبيت كوز مور فليكشن فليكشن هنا مور فليكشن and then traction. هذه بيسموها جو فليكشن شولدر تراكشن. الفكره كلها انه انا داير اعمل فليكشن للهيد عشان اقلل الدايمتر اوف ذا هيد. دي الفكره كلها. اوكي. الخيار الثالث بيستعمل البير مارشال اللي هو بمسك البيبي اجين من الهيل. ايدي الثانيه supporting the perineum and I extend the baby towards the maternal abdomen like this. دي بسموها بير مارشال. دي اسهل واحده فيهم لكن is more traumatic to the baby لانه while I'm extending the baby ممكن يحصل له cervical injury. فيبقى هذه الطريقه الثالثه. فيبقى الدليفري اوف ذا افتر بير مارشال. بير حريق BURN مارشال بير مارشال كويس. حريق مارشال. هذا كالآن. فيبقى هذه الثلاثة طرق يا using forceps يا عملنا جو فليكشن شولدر تراكشن ولا استعملنا بين. في البين مارشال بمسك بالدومينانت هاند الهيل لايك ذس زي قبل when apply the forceps. other hand supporting the perineum and control the delivery of the head and extend the baby towards the maternal abdomen. هذه هي أسهل واحدة لكن is the most traumatic to the baby. دكتور كيف ديليفر اللي هو الاكستندد هاند؟ extended هاند بتعمل حاجة اسمها لوفزيت مانوفر. انك يروتيت البيبي 180 درجة. يو بروت البوستيريور شولدر انتيريورلي يو ديليفر then ترجعه تاني 180 درجة كويس. هذه اسمها لوفزيت مانوفر. ما تجي الطرق كويس. المهم هذه تعرفها اوكي. فيبقى هذه الطرق اللي يديليفر ذا شولدر كويس. فالحين عندنا كلمة assist breech delivery no intervention لحد الدليفري اوف ذا سكابيولا. ذا اول انترفنشن يو كان دو لو كان فيك extended leg وما طلعت لوحدها هنا ممكن تعمل البينر. بعد ذاك بيحصل lateral flexion deliver الهيد. بعد ذاك internal rotation الباك anterior then you wait تغطي البيبي بتوت. بعد ما حصل internal rotation you deliver the head كويس. جيت كده حصل delivery bilateral flexion جو الليك طالعين مش
المشكلة انه البوني بلفس والبيبي ده ما بيحضروا بعض. كويس. المهم جه حصل ديليفر هنا الليج سواء كانوا سبونتينيوسلي ولا باي بينر مانوفر. يو ديليفر ذا ليج صح؟ يطلع كده بعد ذاك بيحصل شنو؟ external rotation. ودائما البيبي بيكون في الفليكشن اتيتيود، يعني ده كلهم بيكونوا كده صح؟ ده اليوجوال يكون الهيد فليكس والهيد فليكس بيكون كده. كويس. بعد ذاك بيحصل قلنا شنو؟ external rotation خليه للباك. to keep the back anterior. بعد ذاك you cover the baby with towel هنا. كويس. you wait لحد ما يحصل descent by contraction and maternal effort لحد ما تشوف شنو؟ الاسكابيولا. دكتور انه في شغله للكورد نسويها هنا. في ناس بيقولوا you can feel for pulsation of the cord لكن is not a must، ما محتاج. طيب. كويس. في ناس بيقولوا في loop of cord تطلعوا كده لكن you don't need to do it لحد ما تشوف الانفيرير انجل. inferior angle then you need to deliver the shoulder. اوكي. فبتمسك البيبي من وين؟ هنا من your two thumb هنا على الساكرم وديل في الجروين الاثنين هنا. then you rotate 45 degree then you deliver the shoulder from the below the symphysis pubis الانتيريور shoulder. اوكي. معلش هنا البتاع ده صعب. بتدخل ايدك كيف to deliver the shoulder. بتدخل ايدك هنا من الاكزيلا then you flex and then you grasp the arm and you deliver. تاني بتلفه كده 45 هنا تستعمل ايدك الثانية بتجي من فوق هنا you grasp كده like this and you deliver this. اوكي. بعد ايبر فاجينا بعد ذاك بيكون تاني تنتظر لحد ما يحصل descent للهيد لحد ما تشوف الرود اوف ذا هير. هنا يو ديليفر ذا افتر كامينج هيد بواحدة من الثلاثة طرق دي. اذا دار تستعمل فورسيب لازم يكون معك اسيستنت يمسك لك البيبي كده وانت ابلاي ذا فورسيب فروم بلو. كويس. اذا ما عندك سكيل ان دوينج فورسيب ولا ما معك اسيستنت بعد ذاك هتضطر تعمل يا جو فليكشن شولدر تراكشن يا بين. في الجو فليكشن شولدر تراكشن البيبي حيكون بتوين يور تو هاند. يور نون دومينانت هاند حتجي من تحت صح؟ هتيو كده صح في الفليكشن وايدك الثانية بفوق للبيبي. فليكشن من هنا مور فليكشن اند اكستنشن بيكون البيبي قاعد بين ايدينك الاثنين. توريني بس من قدام من نحط يدنا هنا في الماكسيلاري ايمينالز. ايوه. كوز فليكشن بيدا مور فليكشن بيدا تراكشن فيبقى البيبي قاعد بين ايدينك الاثنين كده. تمام. يو جيت فليكشن مور فليكشن ذن تراكشن. او الخيار الثالث انك تعمل بير مارشال تمسكه من الهيل with the other hand support the peritoneum and extend to maternal abdomen. فيبقى هذه الثلاثة طرق. كده سو كده يعني. ما هو انا جس لو وريتني البرنسبل يعني انت تقول مثلا انا في البريش مثلا في الفيرست I wait for spontaneous delivery of the buttock and legs. If there is extended leg and not deliver I use spinner maneuver. صح؟ بعدك تقول بعد ما البوتوكس طلعت باللاترال فليكشن والليكس هاند اوف البيبي بيحصل له external rotation you keep the back anterior. بعدك you cover a baby with towel. تاني تخد ايدينك اوف you wait لحد يحصل descent لحد ما تجي الشولدر inferior angle of the scapula. بعدك you deliver the shoulder. هتمسك البيبي من وين؟ من البوني prominence هنا over the sacrum كده عشان ما يحصل injury للبيبي. You rotate 45 degrees, you deliver the anterior shoulder from the below the symphysis pubis, then you rotate تاني كده 90 درجة. يعني الفيرس 45 الثانية حيكون حيرجع ال 45 الأولى النورمال وثاني 45 دي تبقى يعني 90 عشان البوستيريور شولدر تجي anteriorly. Then you deliver the posterior shoulder. Again you keep البيبي في النورمال بوزيشن. ثاني هاند اوف بيكون مغطى بفوطة لحد ما تشوف الروت اوف ذا هيد. then you deliver assisted delivery of the after coming head بواحدة من الثلاثة طرق اللي نحن قلناها دي. either using instrument forceps. ففورسيبس ما تضغط على وجهه. ما تضغط ما يو ابلاي فروم بلو. ما هو ممكن قاعد كده يو ابلاي هنا بيجي هنا الفورسب في البرايتال ايمينس. كويس. يو ديليفر فورسب محتاج اسيستنت يمسك لك البيبي يرفعه ليه 45 درجة انت يو ابلاي ات فروم بلو. You look and then you do traction. هذا استعملت فورسب. الخيار الثاني تعمل جو فليكشن شولدر تراكشن. هتستعمل النون دومينانت هاند من تحت صح؟ بتخد اصابعينك هذه الاثنين على ماكسيلاري ايمينس ايدك الثانيه من فوق للبيبي يعني بيبقى انت ماسك البيبي لايك بس هنا ديل كده this more flexion and this traction. تعمل flexion more flexion and then traction on the shoulder بالتو fingers الثانيه. هذه يسمى جو فليكشن شولدر تراكشن. الطريقة الأخيرة هي البير مارشال إنك تمسك البيبي من الهيل ايدك الثانية supporting البرينيوم and you extend the baby towards the maternal abdomen.
يبقى هذه هي الثلاثة طرق to deliver الافتر كامينج head either using forceps ولا جو فليكشن شولدر تراكشن او اسمها موريشوس ميروفيت او بير مارشال مانوفر. دكتور بعد ما you deliver the baby again you hand it to the pediatrician كويس. you do active management of third stage of labor. إذا عملت ابيزيوتومي وخيتها تأكد إنه اليوترس contracted ما في postpartum hemorrhage. again documentation and debriefing. دكتور احتاج نعمل شو اسمه ابيزيوتومي في ما البريتش. قلنا يس قلنا at the time of when the breast is distending the peritoneum ما ديك البرينيوم ديك قلنا أول خطوة. ما قلنا إن إحنا أنت في البريست ديليفري لازم تتأكد إنه السيرفكس is fully dilated وإنه البريتش is distending the perineum يعني طالع على البرينيوم. أوكي. في اللحظة دي بتقرر إذا محتاج ابيزيوتومي ولا لا. إذا تمام. محتاج بتعمل، إذا ما محتاج ما بتعمل. تمام. هذا الشولدر ما انت من فوق السيمفيسيس مو لازم نسويها صح؟ لا كده هنا يو جراسب لايك ذس يو ديليفر بيهايند ذا سيمفيسيس. في ناس بيجوا من تحت من هنا زي هولد بكده وزي ديليفر. بعد ذاك بالليفت هاند كده تحط ايدك كده يعني جراسب اند ديليفر. فالمهم انك الفكره انك البيبي هيكون قاعد كده ترانسفيرس. الانتيريور شولدر حتجيبه 45 درجه عشان الشولدر دي تجيب لوزة سيمفيسيس ان يوجراس وان ديليفر. بعد ذاك حترجعه 90 درجة عشان تجيب البوستيريور شولدر انتيريور لان زين يو ديليفر. بعد ذاك بترجعه في النورمال نيوترال بوزيشن الباك انتيريور. زين هاند اوف يويت لحد ما يحصل ديسنت وتشوف الروت اوف ذا هيد. زين يو ديليفر ذا افتر كامينج هيد. زي حد عنده سؤال؟ الله يعطيك العافية. الحين تكلمنا عن الميكانيزم